ومجزم جات افريقيا ما بغاش دير عقلها. كيفاش ولدي؟ راني ما فهمتش. ما فهمتينيش الدراري، ما فهمنيش. انا غنفهمها الرحيم بلاتي. قول يا موتسيبي غنسولكم الدراري اش مني قلة الصواب. الله يا ودي مرحبا والله يحفظك. وبغيت نعرف شحال كاين من جول في العالم. بزاف ما نقدرش نحسبهم. ايه واش شتي، وانا راه مرشح من افضل الجوال في العالم. مزيان c'est très gentil، شرف لينا احنا الافارقة. تشتك مصمك علينا الموتسيبي. وعلاش انا ما مرشحش في افريقيا؟ وعلاش كتقول؟ وقال غنكونوا عند ساوك تنساو هو سوارت. ايوا انا علاش حيدتوني من القائمة النهائية؟ دابا راه كاينه اللجنة هي اللي منظمة هادشي. اش من لجنة موتسيبي؟ وتوجد اللجنة هادي شاربه دواء. انا راه مرشح مع افضل المدافعين في العالم، فيني، رودري، ميسي تا هو. بري دبرتي عليها الرحيم، غيعطيوها لميسي. حتى لا راه غيعطيوها لفيني، حيت رودري داير ليه الرودو في Ballon d'Or ودابا غيعطيوها لفيني. المهم هو المشاركة. الدراري انا غادي نخليكم، غادي نمشي وانت ريح بلاتي تيجي حكيمي. قول لي ماما افريقيا. ابراهيم ديالنا ما محسوبش على افريقيا، داك محسوب على اوروبا. لا على افريقيا، غير هو راه جا معطل. لا جا معطل خاصو يجيب ورقة من الحراسة، ورقة السماح، ولا قيدوه غائب. وبونو وبونو تماك هبيله موتسيبي مال. دراري حكيمي واش يلا فكها معاه موتسي. بغينا ال Ballon d'Or ديال ماما افريكا، بغينا نفرحوا البشر. هادو حكيمي راه غيعطيوها لقمان. وعقل فين قلتها لك؟ لقمان الفيديو وحتى لقمان ديال اتلانتا. السلام عليكم. اهلا بن الكبير تي. no بن الصغير. انا فين هو موتسيبي؟ ها هو موتسيبي. انا راني مشارك في افضل لعاب شاب، انا وخويا بلال. شكون بلال؟ الروينه والبلباله. انا هو بلال، هذا خويا، واختاروا ميسي. خاصني نديها انا ولا هو، وطبقوا القانون وتكون الشفافية وعز العم مش عمره ما يتخص، ويكون داكشي معقول. سامعكم.